في الخمسينات وفي وسط حارة من حواري القاهرة كان في شاب عنده حلم كبير كان اسمه عبد الرحيم عمرو. ولو كنت انت من جيل الثمانينات هتفتكر الجملة اللي انا هقولها لك دي: عبد الرحيم عمرو احتكم الامر. عبد الرحيم عمرو كان صبي نجار، بس كان بيشوف دايما الاساس والتصميمات بشكل مختلف عن كل الناس اللي كانت في سنه، وحتى عن كل الناس اللي يمكن اكبر منه خبره في المجال. ومن هنا بدأ عبد الرحيم عمرو يأسس أول ورشة صغيرة ليه، وبدأ يصنع الأساس بتاعه بشكل عالي الجودة ويمكن بسعر أقل، وده اللي حقق ليه انتشار، وقدر إن هو كمان يفتتح أول مصنع للأساس ليه. وهنا كانت الحكاية لعبد الرحيم عمرو. وبدأت المعارض بتاعت عبد الرحيم عمرو تكون موجودة في كل مكان فيك يا مصر، وبقى رقم واحد في مصر. ويمكن كمان الناس لما بتروح تشتري من عبد الرحيم عمرو بقى يفتخروا ان هو اشترى الاساس ده من العلامة التجارية اللي اسمها عبد الرحيم عمرو. احنا حاليا في 2025، لو وقفت اي حد وقلت له ايه اكتر مكان اجيب منه اوضة نوم، اجيب منه اساس عندي لبيتي، هيقول لك علامات تجارية غير عبد الرحيم عمرو. يا ترى ايه اللي حصل؟ يا ترى عبد الرحيم عمرو راح فين؟ وايه سبب اختفائه ان هو ما بقاش موجود ولا حتى الجيل الجديد يعرف عبد الرحيم عمرو؟ تعالى اقول لك عن اهم الاسباب اللي خلت عبد الرحيم عمرو يختفي. رقم واحد: الافتقاد الميزه التنافسيه. للاسف بقى في منافسين كتيره بقى عندهم ميزات تنافسيه اعلى منه، وقدروا يقدموا كمان تصميمات افضل منه وباسعار مميزه جدا. السبب الثاني وهي طريقه التسويق وطريقه العرض، ما بين قوسين الاعلانات. عبد الرحيم عمرو قاعد معتمد على نفس النمط في الاعلانات، وللاسف مع الوقت كمان قلل الاعلانات. الناحيه الثانيه كان في المنافس بتاعه كان بيطلع باعلانات وطريقه تسويق مبتكره، فكان بيقدر يجيب اكبر عدد من الناس، او بمعنى اصح كده اكبر عدد ماركت شير موجوده قدام عبد الرحيم عمرو. ثالث سبب معايا وهي الاسعار المرتفعه بتاعه عبد الرحيم عمرو مقارنه بالمنافسين اللي بيقدموا نفس الجوده او يمكن قريبه شويه باسعار اقل. اخر سبب معايا وهو اسف الاداره راحت للورثه، ما قدروش يجددوا او يطوروا من العلامه التجاريه، فبالتالي عبد الرحيم عمرو بقى في النسيان. الخلاصه: عبد الرحيم عمرو كان اسم كبير، وبرضه بسبب ان هو ما قدرش يواكب التطور، ما قدرش يشوف السوق رايح فين في المستقبل، للاسف اختفى وبدا في الانحدار واحده واحده لحد الجيل الجديد اصلا حاليا ما بقاش عارف حاجه اسمها عبد الرحيم عمرو. انا عايزك تشاركني في كومنتس وتقول لي ايه تاني من الاسباب اللي ممكن يكون عبد الرحيم عمرو وقع فيها وانا ما قلتهاش في حكايتي. ودي كده كانت حكايه من حكايتي مع المساواتي.